نرجو منكم الاشتراك في القناة من أسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا باللايك. Bienvenido al canal كورة. إليكم موعد مباراة ليفربول وليستر سيتي القادمة في الدوري الإنجليزي والقنوات الناقلة والتشكيلة. تأكد بشكل كبير رحيل الأرجنتيني سيرجيو أغويرو عن مانشستر سيتي الإنجليزي، والذي ينتهي تعاقده مع الفريق السماوي بنهاية الموسم. تنقل المباراة حصريا في الشرق الأوسط عبر مجموعة قنوات القناة من أسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا باللايك.